السلام عليكم. غادي نكمّلوا إن شاء الله تعالى الموديل ديالنا ديال لا méthode des observations instantanées. كنا تكلمنا d'une manière générale على لا méthode وعلى الهدف ديالنا من من وراء هاد لا méthode. دونك الآن غادي نعطي جوست واحد l'idée le sommaire le plan ديال لا méthode باش نعرفوا شناهو غادي نديرو. دونك هذا هو لو بلان. دونك كاين عندنا انتروداكسيون غادي نتكلموا على ليستوريك ديال لا ميثود لو برينسيپ لو champ d'utilisation la démarche les avantages et les inconvénients. ونكون بليك كملنا لا ميثود ديالنا وتنظن بانها غتكون شامله. اون بليس غادي يكون عندنا واحد ليتود دو كا. دونك من الاول من لو ديبي ديال ليتود حتى لا فان. بالنسبه لا ميثود دي زوبسيرفاسيون انستونطاني هي une technique qui a une approche statistique de mesure par échantillonnage ou bien sondage. En anglais, كنقولوا work sampling. Donc ou bien survey. Donc le sondage c'est le survey. Work sampling c'est l'appellation en anglais. Donc on ne dit pas des observations instantanées en anglais, mais donc l'équivalent d'elle est le work sampling. Il consiste à évaluer rapidement à des moments aléatoires dans le temps. C'est-à-dire, ملي تمشي تندير لوبسيرفاسيون تنديرها في واحد لو طون الياتوار راندوم ما تنختاروش. دونك كاينه الميثود اللي غادي نشوفوها كيفاش كنحددوا هاد لي زانستون دو لوبسيرفاسيون، ولكن هذا هو لو برينسيپ او نو شوازي با لي زانستون دو فير لوبسيرفاسيون انستونطاني. وتنستعملوها في الوقت اللي ما تنقدروش او ما يمكنش نستعملوا لو كرونوميتراج او بيان لي ستوندر دو طون. سيتادير ملي تيكون عندنا دي زوبيراسيون كبار نون ريبيتيتيف ما يمكنلكش دير le chronométrage ou bien les standards de temps. Donc, on utilise les observations instantanées. La méthode des observations instantanées, il peut être appliquée. Donc, je dis les cas. En temps réel, c'est le moment où l'événement ça se passe. On fait l'observation ce temps-là. Donc, هذا هو le temps réel. بمعنى تيكون l'exécutant en cours كيكون خدام. يعني هذاك l'événement تتكون واقعة هذيك الساعة. دونك هذاك سي لو طون ريال. او بيان كنقدروا نديروها اون طون سكون ابل طون ديفيري ماشي في لو طون ريال. اون جينيرال تنديروها بار فيديو. كاينين دي كا اللي سي ديفيسيل باش دير لي زوبسيرفاسيون انستونطاني سيتادير ان اوبسيرفاتور كي فا فير هذاك ليتينيرير اللي غادي نشوفو شنو هو ليتينيرير داك لو سيركوي سيتادير غادي يدور على لي بوست وياخد لي زوبسيرفاسيون ديالو. بارفوا il est difficile voire impossible et fastidieux. Exemple, مثلا واحد سوبر ماركت دو غران سيرفاس 4 ديال لي زيكتار ولا 5، وكل اوبيراتور كاين عنده واحد لا زون كبيرة اللي تيشتغل فيها. دونك هاد لوبسيرفاتور كيفاش غادي يدير باش غادي يمشي يقلب على كل اوبيراتور بوحدو. دونك سي ديفيسيل. دونك في ليمين في لي سيت ديال الكونستركسيون دي غران بروجي الى اخره. دونك اون utilise لي فيديو. sachant que حتى بالنسبه لي فيديو كاين ان بتي بروبليم. سي كوا هو ملي تكون l'observation instantanée ça se fait dans le temps réel, on peut se permettre de poser la question pour se demander de quoi il s'agit-il. c'est-à-dire ملي تيكون واحد لو بوست c'est-à-dire هذاك لوكيبون ديال لو بوست ما كاينش، دونك بالنسبه لينا سي ان ابسونس. ولكن يقدر يكون ماشي ابسونس، يقدر يكون دوموند مثلا دانفورماسيون باغ اكزومبل، يقدر يكون ابروفيزيونمون، يقدر يكون بان. وملي غيكون سميتو لا فيديو سادير كاميرا فيديو تيكون ديفيسيل، ولكن toujours on peut trouver une solution mais elle est possible. يعني ça se fait comme ça.
بالنسبة l'observation instantanée, il a été apparu aux années 30 en Angleterre, Londres, مع ليونارد هنري تيبيت. وهذا تيبيت هو سيتي ان ستاتستيسيان و ان اجون دورغانيزاسيون. لو سوسي ديالو بدا il a voulu calculer, c'est-à-dire chronométrer les attentes. Il a essayé de contrôler, de chronométrer chaque poste, mais il était difficile. Il a même essayé de faire le chronométrage de plusieurs postes en même temps. Il n'était pas difficile, il n'était pas pratique, il n'était pas possible. Donc, من بعد غادا تجيه الفكرة ديال au lieu de faire le chronométrage, il peut se limiter à faire les observations instantanées et à la fin de la journée يعمل le calcul des observations ويدير le règle de 3 باش يعرف la proportion ديال chaque élément étudié en pourcentage par jour. من بعد غادي يعاود يدخل les tables c'est-à-dire l'utilisation des observations instantanées dans des intervalles de temps aléatoires. Donc وبدا كيشتغل بلي طابلو ديال les dates prises au hasard. Donc من بعد في 1941 les observations instantanées ont été introduites aux États-Unis par Morrow. وهنا ملي غادي نتكلموا على les observations في الاول l'objectif c'est-à-dire pourquoi on avait commencé à utiliser les observations instantanées, c'est juste pour calculer spécialement l'indice d'attente. ولهذا غتقدروا تلقاو في دي زارتيكل ما تيقولوش اللي هم لي زوبسيرفاسيون انستونطاني، ولكن غتلقاوها هي مثلا انديس داتونت ou bien lecture à la volée, lecture rapide, lecture en clin d'œil. Donc كاين plusieurs appellations منها كنا قلنا سناب ريدين، وهو هذا هو لو نون اللي كان هو سناب ريدين ميثود. هذا هو لو نون ديالها في الاول بارتي بيت، لان هي فعلا واحد الميثود ا ليكتور اون كلين دو. سي كوم لا فوتوغرافي، كما كنقول مثلا سناب شات، يعني كدير واحد لا فوتو ومن بعد كدير لا تراديكسيون ديال لا فوتو اللي اشنا هي اللي هي ليفالياسيون دو لوبسيرفاسيون فات. Donc ont été introduites les États-Unis sous forme ratio delay study, c'est-à-dire le ratio de l'étude ou bien l'indice d'attente. لأن الاستعمال ديالها كان سيرتو بالنسبة les attentes. بالنسبة le temps de travail on peut les calculer، ولكن بالنسبة les attentes il était difficile. Même حتى بالنسبة le temps de travail certains travaux il est difficile de chronométrer. Donc c'est pourquoi on utilise les observations instantanées. Donc من بعد aux années 50 c'est-à-dire من تقريبا من 52 ont été utilisés par هذا بريسلي and ووديل اللي كانت اللي بدلوا لها التسمية اللي سماوها work sampling c'est-à-dire étude par échantillonnage. وكان هاد لو نو يعني كانت خرجت ليتود كومبليت في واحد المجله اللي كان سميتها فاكتوري مانجمنت اند مينتيننس، يعني في هذا سو لو نون دو ورك سامبلين. دونك وبقات من تما الان ورك سامبلين، يعني اون اونغلي الا غديروا لا ريشيرش غتلقاوها ورك سامبلين. دونك لو برانسيب ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني هو en fait le même principe ديال le sondage d'opinion. غير لا ديفيرونس اللي كاين هو sondage d'opinion كيكون عندنا اون بيرسون تناخدو لوبينيون ديالو. هنا كيقدر يكون اون بيرسون، كتقدر تكون اون ماشين، ولكن ما كيكونش اوبينيون، كتكون ايفينمون. دونك هذا هو لا ديفيرونس. دونك سي بريسك لا ميم شوز. تكلمنا على بيرنويي.
برنوليه كنا قلنا في 1730 ولا كيلكو شوز كوم سا، يعني في السانتوري يعني 18 سيكل، يعني صافي لونطون. دونك هو كما قلنا هو ستاتيستيسيان و فيزيسيان و ماتيماتيسيان، وكان عمل واحد لو برانسيب. اشنا هو؟ تتكون عندك واحد البوبيلاسيون، كتاخذ واحد لي شونتيون، وهذا سي ان بروبليم بالنسبه لي ستاتيستيسيان، يعني الناس ديال الاحصاء كاين عندهم دائما ولا اللي كيبغيو يديروا استطلاعات الراي ولا هذا، تيكون المشكل ديال لي شونتيون. الا ما اختاريتيش لي شونتيون بعنايه، تقدر تكون ليتود ديال كلها غلطه. باغ اكزومبل، بغيتي تعرف مثلا في واحد لا بوبيلاسيون بحال واحد بلاد، دوله، كونتري، بغيتي تعرف مثلا الاستعمال ديال التليفون بورطابل، شحال لو طو ديال الناس اللي عندهم التليفون. مشيتي مثلا كروند فيل كتلقاها 100% دونك كلشي عنده التليفون. دونك غادي دير نتا غتجينيراليزي، غتقول اوكي راه تو الموند عنده التليفون، سي فو. هذيك ليتود صالحه فقط في هذيك البلاصه اللي خديتي منها لي شونتيون. ولا مشيتي مثلا لواحد مثلا لي بيريفيريك ولا لي سميتو لي بونليو ولا هذا، كتلقى هذيك النسبه قل. ولا بغيتي تجينيراليزي على لو تو ثاني راك غلط. دونك الا بغيتي دير واحد ليتود، واحد السونداج اللي كيعني لكلشي، دونك خصك تختار لي شونتيون بعنايه، من هنا من هنا من لي كاتيجوري كاملين. دونك شنو هو تيقول لك؟ دونك هذاك لي شونتيون الا تختار بعنايه، هذاك ليفينمون اللي تدرسه عندها واحد لو راسيو، هذاك لو راسيو كيبقى عنده لا ميم فالور في لا بوبيلاسيون، c'est-à-dire dans une grande distribution. دونك مفهوم. بالنسبه لنا حنا في لي زوبسيرفاسيون انستونطاني، هو لو نومبر دوبسيرفاسيون افير. كل ما كيكبر لو نومبر دوبسيرفاسيون، كل ما تتكون ديك لا راسيو ديالك دو بريسيزيون، وهاد لا بريسيزيون تتوصل ل 95%، وممكن تفوت 95%. وغادي نشوفوا هاد سميتو من بعد لا طابل ديال سوي دو سميتو ديال كونفيونس ولا لوتو دو، ستادير لو اس لا بريسيزيون. دونك هذا بالنسبه لو برانسيب. عندنا لو شون ديتيليزاسيون. لي زوبسيرفاسيون انستونطاني ممكن تستعملهم فين ما بغيتي، تستعملهم في لا برودكسيون، في لي سيكتور دو برودكسيون دي برودوي دي بيان، c'est-à-dire لي بيان، لي سيرفيس، في لو سبور، في اي مكان ممكن تستعمل لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. وملي غادي الانسان يميتريزي هاد لا ميثود هادي، هاديك الساعه يقدر يستعمل هاد لي زوي، c'est-à-dire لابريفياسيون ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني لي زوي، تيقدر يستعملها بليزيور. حتى لو سبور، وي حتى لو سبور كاينه لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك الحصه الجايه ان شاء الله تعالى، لا فيديو بروشين، غادي نبداو ب لو شون ديتيليزاسيون. دمتم في رعاية الله، وإلى الملتقى. السلام عليكم ورحمة الله.